بيقولوا التغيير صعب وما في شي بيزبط وبلا كل هالقصة، بس في ناس بلشوا من الصفر وصاروا بالأول، يلي دايما حاضرين رغم كل شي، يلي قالوا لهم ما بتقدروا وقدروا، في يلي جايين اليوم كرمال بكرة، يلي ما شي بيوقفهم ولا بقعدهم، يلي ملوا الشوارع برسالتهم وقضاياهم، وفي يلي بيشجعوا وبيحمسوا وبيدعموا. يمكن التغيير صعب وفي اشياء بتفرقنا، بس في كتير أكتر بيجمعنا. لأنه القصة أكبر من قصة رياضة، لأنه سوا منحرك الوطن، سوا نركض للبنان.